Hi guys، كيفكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد اليوم. جماعة بما انه الجو كتير سيء برا، فاعطونا اجازة من المدرسة، انه هيك يومين مأجزين، هي تاني يوم، فالوضع لوز من الاخر، انه احنا مكيفين شوي اجازة هيك. ومامي قررت فجأة تعمل لنا بيتزا في البيت، يعني معجنات وهيك اشياء، فخلينا نصور لكم فيديو هيك معنا ونسليكم وتسلونا، انه انا صراحة زهقانة فما عنديش اشي اعمله. فبما انه مخلصة دراستي من امبارح، بما انه Hi guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طبعا انا بدك تعملي بيتزا اليوم. خلونا احط حجاب عشان نصور. ميرا قال بدها تصوركم فيديو. بدك تعملي لنا بيتزا اليوم. كنا قادرين نشتريها جاهز ونريح لا، راسنا. لا، بس احنا نعمل اجواء ونعمل بيتزا، وكل واحد حيعمل بيتزته لحاله. يعني تمام؟ أنا، يعني انا مش هاكل بس طبعا انا اليوم. محضرة كل المكونات. حلو. يعني. انا مش هاكل يعني. حيعمل لحالهم هم يعني. Okay، حضرت لهم كل المكونات، بس عليكم انه تحطوا الاشياء اللي انتم بتحبوها. تمام، وصورنا لكم فيديو روتينهم بالشتاء امبارح بجنن. وريهم الاجواء يا ميرا، وريهم، لف لف الكاميرا وريهم. شوفوا الاجواء بدات يصفى الجو شوية. الجو صار احسن صح؟ على فكرة يا جماعة، اليوم ميرا اللي قررت انها تصور لكم. عشان زهقانه والله، فيش شيء. تمام، هلا خلينا نروح نعمل. حضرت انا كل اشياء البيتزا، تعال اوريكم. تعال نشوف يزن وادم غلبونا بالاجازة، والله موتونا. غلبونا. انا وميرا بنحب الهدوء. نوريكم الاجواء برا، تعالوا نشوف غرفتهم مرتبه ولا لا. طلع هذا ترتيب، هذا ترتيب، والله لا موتهم. كل ما ارتب الغرفة بخربوها يا جماعة. هي بيلعبوا كورة هنا. شكلكم تأدبتوا وبديتوا تلعبوا كورة هنا. بدينا فيديو جديد على فكرة. شوفوا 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 حرام. بدينا فيديو جديد. Hi guys. Hi طيب guys. طيب، تسليك. Hi guys. Okay، يلا ورونا اللعب. بدنا نعمل بيتزا، يلا. تعالي يا أميرة، احنا خليهم يلعبوا كورة، بعدين بنصوركم، بعدين بدهم يصوروا. طول عمرهم يلعبوا كورة. طبعا انا هاني مجهزة لكم كل اشي، يلا حتقعدوا تعملوا كل واحد بيتزته لحاله. شوفوا، لا أميرة تعالي انت هنا، عشان انت وادم صينية واحدة حتحطوا بيتزاتكم، ويزن حيحط لحاله. هاي اول اشي حضرنا هنا الفليفلة. انتوا مستعد؟ فريق وانا فريق لحالي. انا الاكيل بعرف بالبيتزا، ما بعرف. انت الاكيل؟ المفروض انا وماما وماما اياه. لا، كل واحد لحاله. هاي حضرنا هنا ايش يا اولاد؟ هاي الفليفله، هاي الفطر، هاي الصلصه، هذه انا عملتها بالبيت. هاي شيء شوفوا. اسطوري يا جماعة. صلصه بيتزا. سقفة لمامي. Merci merci. طيب، وهي عندنا هاي جبنه جبنه البيتزا. موتزاريلا. وهي هذا الزيتون الاسود. هاي الفطر. شو طبعا. يلا نغزوز. تمام، لسه نوريهم العجينة اول. كل هذا مش انسان ميت، مش قاتلين واحد هنا احنا على فكرة، لا مش قاتلين واحد. بدي اوريكم العجينة، انا عاملاها من الصبح. هيها شوفوا، هيها نفخت يزن والله. شايفين كل هذا عجين؟ شايفين؟ مين قطع نص؟ لو ارفع من هان لبكرة حتلاقوا برضه عجين. شايفين قديش؟ ايش رايكم؟ ها شوفوا، وكبيره كمان، كل واحدة حنقسمها اثنين او ثلاثة. الله، هاي المنظر. فحنغطي عليها عشان ما تنشفش. هذا حرام يزن عنده، ضربنا يزن. تمام، وحنشوف العجينة هيك، وحناخذ لكل واحد عجينه. شايفين العجينة قديش طرية؟ بديش اخربها، انا اضغط عليها كثير طرية. يلا جيبينا بسرعة، متحمسين. متحمسين؟ ما بدي اكبر واحدة. مين احلى بيتزا حتطلع؟ انا انا انا. حنشوف كل واحد ايش بحب بده يحط. تمام، ماني بعرف حتحطوا عليها كل اشي. ما بدك تدوق. انا بدي اقرر طبعا، انا بدي اقيم، بدي اشوف على الشكل انا، والمتابعين هم حيقرروا مش انا. احنا اللي نفردها. انتوا اعملوا كل اشي. هاي بدو في حلوة. بالونه هنا. يلا ترصوش كثير عشان لا لا تعمليش هيك، غلط. لازم تحطها وتفهم كل الهواء اللي فيها بروح. هيا زن. خبره خبره. وهي شعور حلو زي السلايم صح؟ خبصوا في الثلاثة هدول، بعدك مش حخليك تمسكوا ولا واحدة. ايش؟ الحمد لله ما طلبنا شيء. احلى صح؟ كل واحد يعمل بيتزته بايده. انتوا خلص عمتوا من نتفه صغيرة. هاي ادم خرقها بالشوكة، لازم انت كمان تخرقيها عشان تدخل الصوص فيها وما تنفخش كثير بالفرن. تبعتي احلى واحدة. ازبط واحدة. هاي يزن كمان زابط، وادم ادم. انا اعملها راس قلم. ها بدناش نشيل الراس قلم. الخطوة الثانية. زفنا. يلا اللي بعده. فقرة الصلصة، الخطوة الثالثة. هاي صلصة البيتزا، بدكم اعطيكم طريقتها على قناتي، ححطها ان شاء الله. انا خزقت البيتزا هيك؟ تبعتي بالشوكة شوي. يا ادم يلا. البيتزا الإيطالية. بعدين ماما هيك كويسة؟ كويس. بدك اكثر انت حطي، شوفي انت ايش بتحتاجي. لا حطي حطي شوي لانه الصلصة بتعطيها. لا كثير قليل هيك. هيك. اللي بده كمان بيحتاج كمان شوية يحط. خلص بكفي يا ادم انت على تبعتك. الصلصة قليلة السكر، والسكة انه قليل كثير. حطي كمان. بس وزعوها منيح. وزعي ادم منيح. الله مسكاها. انت ايش عرفك انها زاكي على طول؟ شميت الريحة. هيك بكفي ها. هاي الصلصة طبعا حطيت فيها اللي هو بندورة مع عصرتها على الخلاط. طلع البصل دفيت بالنص. وبصل وتومة واوريجانو، وإيش كمان يا يزن؟ يزن اعملها معايا. وريحان، وإيش كمان؟ وزعتر. وحكيت اوريجانو وكاتشب، بس مش كتير طبعا. كاتشب يعني معلقة. نتفة صغيرة. يزن عمل معايا كل إشي، ساعدني في هدول. وانا كنت دايما بغرفتي. لا كنت تدرسي، لو مش تدرسيش لا الله سطرك يعني، كان خليتك تساعديني. خلصت انا. كأنه لو أنا بعمل البيتزات قاعدة كان خلصت زمان. كأنه 3 بيتزات قاعدين فيهم سنة. هخليهم بس يعملوا الثلاثة هدول، بعدين الله يسهل عليكم. خلصتوا يا أولاد؟ هلا الخطوة اللي بعدها ايش بتحطوا اللي بدكم اياه عاد في هاي المكون هذا؟ الموزاريلا الاول انا بعرف، لا. بعدين بنحط الخضار. اخر شيء الموزاريلا ولا لا؟ لا بعد الموزاريلا بعد. الموزاريلا اول شيء صح، يزن يزن بيعرف. اعطينا البشكير بس. يلا اول شيء الجبنة. ما علي انا شغال وحدة. لا هو ها. لا كثير يا ادم، هيك شويش. يلا تفضل الموزاريلا على الجانب بس بالنص، بس بالنص. انا بحب اكتر عشان هيك تموت. يا جماعة حطينا ال cheese. طلع طلع جبنة طلع. يا رب. طلع. والله تقيم من 10 مين احسن واحد. هلا بس نخلص نهائيا. احلى واحدة. شو هلا بدك تحطوا؟ يا فطر يا الفلفلة. انا تفضل. الفلفل. عشان لونها عجبني. اعطيني كل شيء حنحط، كل شيء زاكي الحمد لله. كل شيء حطوا اللي بدكم اياه، اختاروا الوان كمان لونه. انا بدي اخضر بنحط بال لو سمحتي. هاي هاي. وزعهم يا ادم، مش رش، وزعهم بطريقة حلوة زي يزن. شوفوا يزن كيف بيعمل، يزن بيبدع قاعد. كيف كيف والله، تعالي شوف الشكل. انا بحكي حطهم عشوائي احلى. شوي احلى. ايش هلا؟ الفطر. الفطر. انا بحب الفطر كثير، انا بحبه كثير والله الفطر، مش عارفة عنكم. الشكل. شوفوا كيف. هلا الزيتون خلصتوا؟ يعني حط الزيتون، زيتون. يلا. انا احلى اشي عند الزيتون. بس انه بعطي شكل. يلا حطوا الزيتون. انا احلى اشي. خلصت. هي تبعت ميرا، والله هي شكلها زي الطابون ولا لا؟ زبطيها ايوه من هان هيك. شوفوا ادم تبعته كمان، ميرا ازبط وحده طالعه كانه، وتاعت يزن كمان ظابطة. شوفوا والله طابون طابون. انا تبعتي ازبط وحده تحكي. الطابون طبعا هذا مطعم بنحب ناكل من عنده، شكلها زيه بالضبط. هلقيت حندخلهم بالفرن ونوريكم النتيجة. طبعا انا هعمل كل الكمية اللي شفتوها تحت الحرام اليوم هعملها كلها لحالي، بس هذه عشان هم حيعملوا شغلات بس اللي بدهم ياكلوها. طبعا حياكلوا قد هذه مرتين يعني. يلا على الفرن، على الفرن. وهي البيتزا صارت جاهزة، شايفين؟ يلا الله كيف يا اولاد؟ الله بيتزا الطابون ريحتها. هاي تبعتي. دوق يا ادم ادينا رايك. ها كيف الطعم؟ مشكلة. زي الطابون ولا لا؟ هذا مطعمهم المفضل البيتزا الطابون طبعا. كيف يا يزن؟ مبين كيف مبين. ميرا قاعدة بتصلد، روح ناديها تدوق. روح نادي ميرا بسرعة. تصلي ستنا الحجة، خليها تصلي حرام. نرجع على الاثنين. كيف فخمة؟ فرحتوني صراحة. بدي اروح انا اكمل الباقيين واخبز لكم كمان. يومي بقيمها مليون من مليون. اذكى من الطابون ولا مش اذكى؟ راح اشوف اللي في الفرن انا. طبعا هاي ثاني وحدة ولا الثالثة؟ الثالثة. يزن الثالثة وادم الثاني. ورينا رايك يا ميرا. البسة بتتصنت عليكي هنا وجعبلها تاكل معك. يلا ندوقها. واو. وانا معك وانا معك. الله. شعرك اكل معاكي يا ماما. كيف ميرا؟ طب احنا اكلنا انا طبعا يزن سبقها وادم سبقها كمان. وانا قاعد باكل. كيف؟ شو قادرة خليها تاكل اول. الله هي طبعا. بقم. سوري صح؟ طابون ولا هادي؟ هي الطابون، هي اصلا طابون. هذا قالت الطابون. اذكى من الطابون. ها ميرا بتصنع كمان. هاي ميرا بتعمل كمان. زاكي يا ميرا. كثير والله، سلم ايديك عن جد. حيضلهم يعملوا من هلا بكره، قلت لهم اعملوا اللي بدكم اياه، هي العجين عندكم وهي الخلطة عندكم. وهي ميرا قاعدة لسه. ايه ايش في يا ميرا؟ ما شاء الله professional شغل بنتي. لك ايش بدك؟ كمان انت حابب البيتزا يا عمري؟ هي يزن قاعد بيساعدني هلا بدنا نعمل منقوشة الزعتر. خلصنا من البيتزات، شبعنا، اكلوا لما اندبحوا. كيف؟ خلصتوا اكل بكفي، بكفي بيتزا. لا لا تحطش الزعتر هلا، بس خليها تنفخ شوية بس. لوريكم الضايل، هاي اللي ضايلين مش مبين معكم تحت الكيس، المهم يعني ضايل قليل كتير. عملنا كل وضايل هاي شوية، هنعمل نكمل بيتزا ونكمل زعتر. وهي هدول لسه هنحطهم بالفرن هلا، هدول الضايلين، والباقي هنعمله زعتر او جبنه عشان هيك نفطر الصبح كمان او بالليل نتعشى يعني. عادي no problem يعني. يا مامي زبطين هذا دحين. لا انا بعمل، شكرا جزيلا. ما نحب، انا بحبهاش كثير فيها زعتر وهيك. ايش بتدوري سؤال؟ مش اكلتك بيتزا كمان؟ خلص دور عليك الكيكه. والله جعانة لسه. جعانة لسه كمان؟ مو انا خليته يوصل على الكيكه، انت مش فاهمه. هاي الكيكه يا جماعة لقيت حناكلها، عملناها امبارح بس ما اكلناهاش للاسف، احنا عملنا ثنتين لانه فاكلنا بدون اناناس، وهي الثانية yummy. هاي مناقيش الزعتر حاكلهم هلا مع الشاي، تحلايه، هي تحلايه، صار الشاي والزعتر تحلايه. شايفه صوت تحلايه. لا بس عملنا كثير كمية، زادت كثير. الكيكه، كيف الكيكه؟ دافية. ميرا دايما بتواسيني صح؟ والله زاكية كثير. تكذبيش. والله زاكية. بس يا جماعة هذا الفيديو كان اليوم، فإن شاء الله يكون عجبكم. إذا عجبكم لا تنسوا تشتركوا بالقناة، حطوا like للفيديو، وبس بحبكم كثير كثير، بشوفكم بالفيديو الجاي. bye bye.